إن الكحة من الأمراض التي يعاني منها الكثير من الأشخاص سواء الكبار أو الصغار، كما أن الكحة دائما متلازمة لنزلات البرد، وقد يعاني بعض الأشخاص من كحة مستمرة، وهناك أنواع متعددة للكحة، كما أن هناك أيضا أسباب كثيرة لها، ولقد جعل الله تعالى لكل داء دواء، وعلاج الكحة يكون إما عن طريق العقاقير أو من خلال الأعشاب. واليوم في هذا الفيديو سوف نتناول كل ما يخص الكحة أو ما يعرف بالسعال من حيث الأسباب والأعراض، وأيضا وطرق الوقاية والعلاج، ولعل بهذا الفيديو نكون قد أفدنا الكثير من الذين يعانون الكحة. أسباب تعرضنا للكحة. إن هناك الكثير من الأسباب التي تؤدي إلى الإصابة بالكحة، حيث أن الكحة نتيجة الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا، كما أيضا يصاب الكثير من الأشخاص بالسعال أو الكحة نتيجة الإصابة بالتهابات رئوية أو إصابة الشعب الهوائية ببعض الالتهابات، كما أن الجيوب الأنفية إذا أصيبت بالتهابات أيضا أدى ذلك إلى كحة شديدة. ومن أكثر المسببات للكحة هو تعرض الجهاز الهضمي إلى نسبة حموضة عالية، فإن ذلك يسبب كحة شديدة وخاصة في ساعات الليل المتأخرة. أنواع الكحة. يوجد هناك أنواع متعددة للكحة والتي تختلف من شخص لآخر، فهناك كح مصاحبة لبلغم، وهناك كح جافة، ويوجد هناك أشخاص يتعرضون إلى كحة مستمرة وتسمى كحة طويلة المدى، حيث تستمر هذه الكحة لمدة 3 أسابيع متواصلة وأكثر. كما أن هناك الكحة القصيرة المدى، والتي تنتج من الإصابة ببعض الالتهابات في الجهاز التنفسي. كما أن الكحة المزمنة هي أكثر أنواع الكحة صعوبة، لأن أصحاب هذا النوع يعانون ألما شديدا في الصدر، وتسبب لهم الكحة إزعاجا كبيرا. ومن أسباب هذا النوع من الكحة المزمنة يكون سببه التهاب رئوي أو مرض الربو، والأمراض الصدرية المزمنة. أنواع الكحة التي يتعرض إليها أطفالنا. إن الأطفال ذوي مناعة ضعيفة فمن السهل تعرضهم للسعال، وذلك بسبب التأثر بالعوامل الجوية المختلفة. وهناك 3 أنواع من الكحة التي تصيب الأطفال، فهناك كحة رطبة، حيث يتعرض الأطفال لها نتيجة التهابات في الجهاز التنفسي، وتكون هذه الكحة مصاحبة بكمية من البلغم. كحة جافة، وهذا من أقصى أنواع الكحة التي يتعرض إليها الأطفال، حيث تكون الكحة جافة للغاية، وتسبب ألما شديدا، وتكون غير مصاحبة للبلغم، بالإضافة إلى أن هناك الكثير من الأطفال يعانون من جروح في الحلق نتيجة هذه الكحة الجافة. كحة صفيرية، حيث يصاب الأطفال بهذه الكحة الصفيرية نتيجة التعرض لأمراض صدرية مثل الربو والتهاب الرئتين. وأكثر الأنواع انتشارا بين الأطفال هي الكحة الرطبة والمصاحبة ببلغم. أفضل وصفة لعلاج الكحة من الأعشاب تساهم في علاج وتهدئة الكحة. تعتبر الأعشاب من أفضل المشروبات التي تساهم في علاج نزلات البرد والكحة، وتعتبر طاردة للبلغم. فمن تلك الأعشاب المميزة في علاج الكحة الآتي: عصير البصل والعسل. يعتبر هذا المشروب من أفضل وأقوى العلاجات المتوفرة في كل بيت، وهو علاج يجب تكراره مرة واحدة قبل النوم لمدة 3 أيام. يأخذ القليل من عصير البصل وملعقة كبيرة من العسل الطبيعي الجيد، نحرك الكل جيدا. أوراق الجوافة تعتبر من أقوى المشروبات التي تعمل على علاج الكحة وطرد البلغم، وتستخدم للعلاج من نزلات الشعب الهوائية. العرقسوس يعتبر العرقسوس مشروبا قويا للغاية، يعمل على تلطيف وترطيب الصدر ويكافح البلغم والسعال، ولكن لا يتم استخدامه للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم. العسل له فوائد كثيرة ولا حصر لها، كما أن العسل يمكن إضافته إلى أي مشروب، كما أن تناوله يوميا على كوب ماء دافئ يعمل على زيادة مناعة الجسم، بالإضافة إلى طرد البلغم ومعالجة السعال. اليانسون مهدئ قوي وفعال في طرد البلغم والتخلص من الكحة سواء الجافة أو الرطبة.